طيب معانا رسالة بتقول عايزة علاج السعال والتهاب الشعب الهوائية والصدر. لا، ما هو احنا مش عارفين بقى كبير الحالة وصغير. ايه؟ مو كبير صغير ايه مش فاهم. لا مش مكتوب اي حاجة تانية هو للأسف. على العموم لو عايزه الناس اللي بتشتكي من الكحه المستمره اللي ماشيه معاهم في الشتاء كله في ناس بتقعد تقول كده انا عندي حساسيه مزمنه شغاله معايا الشتاء كله. في برشام في الصيدليه اسمه سنجيولير، البديل الارخص بتاعه حاجه اسمها ازما كاست او سيدو كاست. لو مشوا عليه شهرين، حبايه كل يوم بعد العشاء لمده شهرين، هتفرق جامد جدا في موضوع الحساسيه، وهتلاقي الموضوع قل خالص مع زاديتين. يعني زاديتين قرص كل يوم مع ازما كاست او سيدو كاست حبايه كل يوم، مع اي دواء كحه بقى، بس دول لمده شهرين، مع اي دواء كحه عند اللزوم زي نيوبرونكوفين او تسكان شراب.